صباح الخير يا حلوين، كيفكم؟ اشتقتوا لي؟ أنا اشتقت لكم. اليوم رح نلعب تمارين نحت الظهر للبنات بالنادي. رح نبدأ بأول تمرين اللي هو 3 جولات على 15 عدة تكرار. حناخد استراحة ونبدأ بالتمرين الثاني. هلا أنا عم صور كل تمرين بتمرين، بس ما عم صور 3 جولات علشان الفيديو ما يطلع طويل، بس أنا بصور بس جولة واحدة. بس نحن بالعادة نلعب 3 جولات على 15 عدة تكرار. رح نبدأ بالتمرين الثالث. يلا خلينا نكمل تمارين. وهلأ رح نبدأ بتمرين الرابع. أنا هون ما عرفت أقعد، الكوش عم بتقلي كيف تقعدي. كمان رح نلعب هذا التمرين 3 جولات على 15 عدة تكرار. أنا بلعب جولة، هي بتلعب جولة. الحلو بالكوش إنه هي بتلعب معي، هي مو بس بتعلمنا، يعني نلعب سوا أنا وياها 3 جولات هي 3 جولات أنا، يعني نلعب بتعطيني هيك، يعني بتعطيني قوة، يعني مو بتقلي اعملي هيك وبتروح، لا بتلعب معي. وخلصنا كل التمارين، وراح فرجيكم شوي عن النادي اللي بلعب فيه. أنا هو كتير قريب على بيتي، لهيك عم روح على النادي. بالعادة كنت ألعب بالبيت. وهلأ رح نمشي 5 دقايق وبترك، وبعدها رح امشي cardio كمان 10 دقايق جبلي. ورح سرع الفيديو لأن بدي خلق من الفيديو الطويل، ما بحبه، وأكيد انتو مثلي. هون أنا وال coach عم نحكي وما بعرف شو من هالمواضيع، عارفة يعني. وبس والله، ولا تنسوا الاشتراك وتتابعوني وتحطوا لي like، وأنا بحبكم كتير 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 كتير. يلا bye bye.